زعلان بس يا زعل لما ترد الصديق. انت بعدك لحد الان زعلان؟ اي طبعا. زعلان على من؟ زين، هذا قصة طويلة وزعلي لا ينتهي. ما اريد اقلب الشجون. اي لا. خليها. زعلي إيه، وين حصل بعض التراضي في الاونة الاخيرة. ولكن انا ابقى زعلان. زعلان بس يا زعل لما ترد الصديق. قبل المنادى اجي. إيه، وشلون جاي اجي اركض ركض محترق. الله. هاي في عمري 8 سنوات، وكنا في منطقة السده الشرقية بالعاصمه، يسموها صرايف. يعني شفت العاصمه. واحد محروق قدامك؟ لا، انا احترقت. انا احترقت ببنزينخانه فجرها الضابط الانجليزي على سكان الصرائف. فمخازن مال بنزين وطائرات، فاجت يعني فد كتلة وضربتني. ركضت ركضة سريعة. اي، فركضت يعني اركض ركض محترق. استلهمتها من الطفوله. من الطفوله. جبتها من الطفوله، استعارتها من يعني الطفولة. بحيث اعبر الحائط، اعبر اي شيء قدامي، ما اشعر بنفسي الله. من وقع الاصابه، فبقت هاي الصورة انا وظفتها بهاي الحاله.